كنت قاعدة في شومبرتي والفرحة في عينيا. فات شهر وشوية وليت أحسن من اللي كنت. الصح عندي أنه محمد فسخ خطوبته. جات لي يا ماما قالت لي كيفاه راكي تحسي يا بنتي؟ قلت لها الحمد لله. قالت لي على بالي ماشي وقتها بصح عندي هضره معاك. قلت لها غير الخير ماما واش كاين؟ قالت لي خير خير حنونتي. قالت لي كاين واحد حب يخطبك. اوف يا ماما قلت لك مانيش حابة. قالت لي على الاقل اعرفي شكون. قلت لها شكون؟ قالت لي محمد يا لالا. وليت نعيط بصوت عالي. قلت لها تاع الحومه؟ قالت لي ايه هو. قلت لها احلفي. قالت لي علاه نكذب عليك؟ الفرحة خرجت من عينيا والضحكة ولات لوجهي. قلت لها نقبل نقبل. ماما قالت لي اه يا بنت كرشي كنت فايقت لك باللي عينك فيح. حبطت راسي من الحشمة. ماما قالت لي باركاي اه يا بنتي ربي يهنيك. قلت لها امين ماما. قالت لي نروح نقول لباباك. واو سمعتوا واش حكيت لكم؟ جاي يخطبني. الفرحة اللي كانت في قلبي وحمدت ربي ألف مرة اللي حقق لي أكتر حاجة حبيتها في الدنيا، أنه يكون معايا. ما حبيتش نتساءل علاه وكيفاه جات في باله يخطبني. كان كل همي محمد يولي ملكي. كنت قاعدة في بيتي وأميرة كانت توجد فيا، يعني جبدت لي شعري، مكيات لي. من بعد قلت لها أميرة وأخيرا أراه جاي رجل أحلامي اللي تمنيته وماشي مصدقة كل دقيقة نقرص روحي بالك راني في حلم باش نفيق منه. أما وجعة القرصة معيشتني الواقع. أميرة قالت لي آه يا عمري فرحت لك الحمد لله صبرتي ونلتي. لو كانت تشوفي أنا يا أميرة مانيش مأمنة محمد راهو جاي يخطبني. قالت لي أمني أمني يا حبي. محمد قال ما صدقت فات شهر بطلوع الروح. قلت هذاك هو أنا نروح نهضر مع باباها. خليت كي كملنا صلاة الظهر رحت ليه. قلت له عمي معليش نهضر معاك؟ قال لي تفضل وليدي. قلت له نروحو نقعدو في كاش قهوة خير. رحنا القهوة قعدنا، انا تلفت لي كيفاه نهضر معاه. قال لي خير وليدي واش حبيت تهضر معايا؟ قال له محمد في الحق يا عمي جيت قصدك. بابا قال له اذا قدرت نلبي لك علاش لا لا. قال له جيت قصدك قلب يد بنتك الكبيرة وناويها للحلال. بابا قال له الشرف ليا ناسبك يا الغالي، بصح راك على بالك الراي يولي البنت اذا قبلت. قال له خذوا راحتكم عمي كيما كان قراركم راني قابل به. جعلوا البسمة على وجهه وبشروه بأحلى بشارة سمعها في حياته، توأم الروح قبل به. توكل على الله وجاب يماه يديروا الخاتم بين العيلتين. دخلوا رجال وحدهم ونساء وحدهم، حتى عيطوا لي نحبط نقابل عجوزتي والواساتي. قلت لها يا أميرة قلبي راح يحبس. أميرة قالت لي أحي بالك تطيحي في الدروج. قلت لها اضحكي اضحكي نشوفها فيك يا الكلبة. دخلت عليهم كي شافوني صلوا على النبي. كنت لابسه قفطان عاصمي وشعري طويل مخلياته مطلق ومكياج خفيف. يما قالت لي تبارك من سواك يا بنتي ارواحي ريحي قدامي. قلت لها تعيشي يا طاطا. قصرنا شوية الحق الوقت اللي يدخل يشوفني فيه، وبطبيعة الحال من حقه شوفه الشرعية. طلعت راسي بالحشمة وخزرت فيه، تبسمت معه ورجع لي تبسيمة وعينيا مغرغرين بالدموع. قال لي راح تبكي في نهار كيما هذا؟ ضحكت وقلت له دموع الفرحة. قال لي اي لو كانت تشوفيني انا كيف راني حاس. قلت له معليش نسقسيك. قال لي تفضلي.